السلام عليكم الخوت، واش مزيان؟ اليوم غادي نحاولوا اننا نصاوبوا جو في كلي يو اس بي ونديروه في لا اكس بوكس، وغادي نطرقوا ليه ايطاب باغ ايطاب ان شاء الله. ونتمنى ان لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم وتنال اعجاب هاد الصغيورين تا هما اللي مونسينا. وما تنساوش انكم تابوناو في لاشين، ديروا لايك، وشكرا لكم كامل. يلا اتوس على بركة الله. غنبداو نكونفيرتيو نتيشارجيو ونكونفيرتيو. المهم غنصاوبو لو جو غنديروه في كلي يو اس بي اللي علينا. لو جو هو تيشارجيتو كيف ما وريتكم البارح، كنتيشارجيوه من سيت جيمز تورنت. كنتيشارجيو كيكمل، نحيدوه من هنا نمشيو ليه لبلاصتو. شوفوا فين حنا نديرينو هنا. لو جو هو هذا، كتلقاو فهاد الصيغه كن اكسترير ايسي. غادير اكسترير ايسي باش يعطينا ان سول فيشيي اللي هو ايزو. هادشي كامل باش يعطينا فيشي واحد. هو غياخد شويه الوقت، نتسناو حتى يسالي على خاطرو. هذا مكان من السيت قلنا كاين جيمز تورنت. هو هذا، وكاين حتى هذا لو سيت هذا تا هو كنتيشارجي منه، وهذا فيه حتى الافلام بجوده عاليه وبالفرنسي. الناس اللي كيبغيو لي فيلم فرونسي. المهم هما كاين لي سيري، فيه الموسيقى، وفيه لي جو بي سي ولي جو كونسول. كتمشي حتى لي جو كونسول وكتشوف ديال من جو بغيتي. هما مديرين دابا حتى ديال بلاي 4، سويتش، الاكس بوكس. هما لاحو البرو. المهم كتعزل الجو اللي بغيتي، ممكن تشارجيه تخليه. غير اللي باش زوين هاد التورنت انه مثلا كتيليشارجي وكان معطل وتعطل بالليل، تعطل عليه شي حاجه، واخا كطفي البيسي والغد ليه كتشعلو كيكمل على فين خلاه هو. هذا هو لافونتاج اللي فيه زوين بزاف. ماشي بحكم انك كتيليشارجي من شي سيت، سيرتو داك لي سيت اغاب، يعني غير لي بوبليسيتي سيت كيصيفط سيت يلوحك لهذا وهذا وخاصك تاكتيفي هادي او التخربيق. هادو ما فيهمش نيشان كي تيليشارجمون وخط فيه والغد ليه سميتو تعاود تكمل، كيكمل على فين وصل. هذا افونتاج فيه زوين. اذا هذا باقي غنخليوه تيكمل ونرجع. اذا الفيديو هو قرب يسالي، الاكستراكسيون قربت تسالي. انا اسمع ليا ديروا شديه، راه مره كيهرب ليا الريزو. المهم هو عطانا لو دوسي، وهذا لو فيشي اللي غنخدمو به حنايا مزيان. ملي كان الفيشي كنفكو الضغط ديالو. المهم هادو بقى عندهم لاشي لا مخطا. هذا هادو نقول لهم فوالا الدوسي. دابا خليناه سيدي. دابا تمشيو هاد لوجيسيال في الفيديو اللي فات كنت قلت لكم خاص هاد ايزو تو جود وخاص اوريزون. هادو هما اللي باش كنخدموا بهم. الوغ ندخلوا هاد ايزو تو جود. يلا فوالا عطينا هنا ادي ايزو، اجوتي ايزو. كليكيو عليها وكتعطيه لو لين فين كاين هذاك لو دوسي نتا اللي تيليشارجيتي. واش نديرو دي على حسب. انا نديروه هنايا. فين هو؟ نديروه هنا. وهذا كليكي عليه، كتكليكي على هذا لو فيشي، كتسنى
باش يعطينا المعطيات. هنا قال لنا انه هاد المعطيات ما عرفهمش. اشنو كديروا خوت هنايا؟ كدير بعدا اوكي، كتحتاج واحد لوجيسيال اخر حتى هو ديال ليكس بوكس. هو السميه ديالو 360 ام بي جي يو جي. المهم السميه هي هادي، كليكيو عليه. هذا كيسهل المأمورية، كيعطينا واحد لي كود اللي غنستعملوهم في داك الاخر. المهم انا غنوريكم ايطاب باغ ايطاب. هذا راه موجود، غتطابي السميه ديالو في جوجل، ها هي السميه ديالو، ها هي كتبان هنا، وغادي تيليشارجيوه سهل. حتى هو هذا كتبداو هنا سيليكت ايزو، كتعطيه الشومان ديال لو دوسي اللي غادي فيه. هذا فين كاين هنا، هو هذا اوفير، كتبيها او يعطينا المعطيات ديالو. فوالا، او كيعطيك التصويره ديال لو جو، السميه ديال لو جو، وهادو اللي كنحتاجو. الوغ هنا كتاخد هاد لو تيتر يعني ايديت كيم فولدر، هذا كنديرو ليه كوبيي، كنمشيو للوجيسيال الاخر بلاصه السميه هنا كولي. عفوا هنا output location، هنا فين غادي تحط لو فيشي اللي غيتصاوب، فين غديرو. حنا نديروه في لو دوسي ديال اللي تيليشارجي منا اللي كاين هاد الايزو، باش بلا نبقاو نقلبو بزاف. نحطوه هنا، نديرو هنا اوكي. هنا لو تيتر نمشيو هنا، تكليكي دو فوا، سيليكسيونا، كوبيي، كولي. باقي لينا ميديا ايدي، كوبيي كولي. هنا الديسك دير واحد على واحد، فيها سي دي واحد، عندي بلاط هادي واحد واحد. التصويره بلاش نكملو، بلاش نمشيو التصوير. هاد سيف روبيش ايزو ايماج هادي بلاش، بلا ما يدير لك الصوغار ديال ليماج ديال هادشي اللي غتصاوب. وهنايا فين كتحط خليها في البيرو. بقات لينا ليماج غادي نمشيو عاود نكوبيو هاد لو تيتر ديال لو جو، نمشيو لحاج جوجل، هو مول كلشي. قلب لينا على هادي، بغينا سيدي حنا ايماج، وكتزيد شي تصويره من التصاورات اللي تعجبك. مثلا عاد اللي كانت نديرو هادي enregistrer l'image sous حطوها تاهي في البيرو. حطها في البيرو، غتكليكي في هاد البلاصة ونشوفو البيرو اشنو فيه. واو، غدير هادي ودير لها اوفري هاد التصويره باش كتعطي لافيش ديال لو جو، وكدير اجوتي ليزو وي. ملي كيعطيك او كيعطيك شحال فيه 7.3 جيجا، وغتكليكي كونفيرت، وغادي نتسناو تيسالي هاد الكونفرتيسور. يلا نشوفو من بعد. خوت حنا رجعنا من جديد. كنمشيو كنجيبو اول حاجه، نجيبو الكلي يو اس بي، كنبرونشيوها في لا اكس بوكس، ومن بعد نوريكم كيفاش كتكونفيغورا، حيت ضروري الكلي خاصها تكونفيغورا من لا اكس بوكس عاده باش نديروها في بي سي باش كنصاوبوها. المهم كنمشيو لي بارامتر، كنمشيو سيستم، من بعد كنمشيو ستوكاج
ستوكاج كيقول لك هنا واحد، كنمشيو بيريفيريك يو اس بي. الوغ عطينا كونفيغوري ماتنون، عطينا بيرسوناليزي. بيرسوناليزي الا بغيتي تنقص منها، انا ما ديرهاش كلها اللعاب كتنقص منها سميتو، ها هو كيعطيك هادي شحال فيها. عندي كارت ميموار فيها 16 جيجا، ولكن كيافيشي غير 13.8. حنا نكونفيغوريها، نخليو غير نديرو 10 جيجا هي اللي تكون مريزيرفي، و غنكونفيغوريوها. دير لها بحال هكا، تفرج على test et configuration de fixe. Ces opérations peuvent prendre quelques minutes, n'éteignez pas la console. D'accord. حنا كنتسناو تيقولنا اوكي صافي. votre périphérique est prêt à répondre aux spécifications et performances de Xbox 360. صافي اوكي نمشيو نكملو الخدمة sur PC. خوش من بعد ما كونفيغورينا لا كلي كنمشيو لأوريزون. لا كونفيغوراسيون كيف ما شفتو راه كانت في لا اكس بوكس. كندخلو لأوريزون باش غنديرو هداك لو جو ونلوحوه في هاد الكلي. على بركة الله. الواجهة ديال اللوجيسيال وهذا هذيك لا كلي ملي كتكونفيغورها كيولي عاطينا بزاف يعني لي جو كيمشيو بلاصه لي جو. هنا كاين هذا جيمر بروفيل، كتصاوب بروفيل ديالك. لي ديمو كيتكونوا هنا، لي فيديو ممكن دير لي فيديو باش تولي تفرج فيهم في الاكس بوكس. لي تيم اللي تولي تبدل الواجهه ديال الاكس بوكس ديالك، ثم تصاور كاين لي افاتار الى اخره. حنا باغيين لو جو كنديرو انجكت نيو فايل وكنعطيوه لو شومان هو هذا. نعاود لكم من الاول فين حطينا اصلا لو جو من تيشارجيناه. انا صاوبتو. انت ممكن تحط لو جو على حسب فين واش تحطو في البيرو، واش شوف انت على حسب الاسباس فين عندك. كتدخل لهاد الدوسي اللي ما كانش قبيله وكناخدو هاد لو فيشي هذا، ماشي اللي كاين ماشي هاد الدوسي هذا، ولكن هاد الفيشي هذا كدير لي اوفرير وكنبقاو نستناو واحد اوفررايت يس. حيت كنت ديجا درتو عاود حبستو باش عاودت لونغوجيسترومون، ولكن ماشي مشكل. المهم دابا نبقاو نتسناو تكمل هاد البلاصه كامله بالخضر. يلا بالمساله ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما كملنا في بيسي كنكملو من اوريزون، كتسالي لابليكاسيون كيخرج لك واحد ميساج كتبارك على اوكي، وكنرجعو للاكس بوكس نجيبو الكلي نبرونشيوها. فوالا كنبرونشيوها في الاكس بوكس. واش غادي نتاكدو ان لو جو راه كاين، اما كنمشيو دوسي جو من جو وكنقلبو عليه كيبدا باف فيست شي حاجه فيفا. فوالا هو هذا السميه ديالو واللوغو كيف ما تيليشارجيناه ما صافش. وباش تاكدوا اكثر، باش تاكد اكثر كتمشي كيف ما مشينا قبيله، كتمشي للبارامتر وكتمشي للسيستم تخليها، تمشي للستوكاج، غتمشي للكارت ميموار. كارت ميموار هي كيف ما صاوبناها، هما لي دوسي اللي كتبت لكم قبيله هضرنا عليهم اللي كيتصاوبوا مالو. حنا كنمشيو جو اي ابليكاسيون، كتمشي هو لو جو
office of the North Star. ندخلو ليه نشوفو هنا كيعطيك واش بغيت تكوبيه ولا بغيت ديبلاسيه في الديسك دور ولا غير تكوبيه في الديسك دور. حنا ما بغيناش نخليه، حنا غنمشيو ندخلو ليه نيشان من جو. على بركة الله ديماري. اولي لو جو هو خدام. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم ديروا لايك، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد من هنا لقدام. يلا السلام عليكم، فرجة ممتعة معكم.